ازرعوا بذار جيدة من الثبات بالحق، يعني كلمة الله مهما صار. واضح انه عند هالنقطة الرسول بولس بيعمل أمر ما بينعمل بالعادة. بهيديك الثقافة لما يكون شخص عم بيعطي رسالة لمدون والمدون يكون عم بيكتب، الأمر يلي بينعمل عادة انه بآخر الرسالة لما تنتهي بياخد القلم من المدون وبيمضي اسمه. لكن هون مع الغلطيين عم بيعالج مشكلة فريدة. كرمال هيك قبل ما ينهي الرسالة بياخد القلم من المدون وبيكتب المقطع الأخير، وبيكتبه بخط عريض أحرف كبيرة حتى يضمن انهم رح يقدروا يشوفوه. ليه؟ حتى يشدد على مبدأ قوة إنجيل يسوع المسيح. بصيغة تانية بينهي بيلي ابتدى فيه الرسالة، سر الحياة المسيحية الفعالة وسر القوة بالحياة المسيحية ما بتجي من الناموسية وما بتجي من الطقوس. سر القوة ما بتجي من المظاهر الخارجية، كيف بيفكروا عن الناس أو شو بيفكروا عني أو كيف بكون قدام الناس. سر القوة بالحياة المسيحية هي بالامتلاء الداخلي بالروح القدس. سر القوة بالحياة المسيحية هو بالنمو بنعمة يسوع المسيح، هو بأنه المسيح يتشكل فينا، هو بانعكاس وظهور ثمر الروح، هو بعيشنا بقوة صليب يسوع المسيح وبيلي بيمثله هالصليب.